الرخام مو هاي، الرخام بيمرق فيه عرق وهاي. okay، شايفين جوا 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 كله طلع. يا عيني عليكم يا عيني، جميع انواع الجبن وال يي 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 يي. okay okay، والله لو جيت بدي اشتري انا ما راح اعرف شو بدي اشتري، بدي اشتري شيء على العمياني. شو؟ تعي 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 يا حبيبتي، جميع انواع محل بس جبن، شايفينه؟ والله أنواع جبن غريبة والله ريحة. حسيتها مثل قطعة رخام مارق فيها عرق اسود. والله يا ننوش الريحة مقواها. هربت اول ما دخلنا ننوش، ننوش هربت. يا عيني عليكم. كرش اللي شفناها وكنا بدنا ناخذها، هاي اللي بتكنس وبتمسح، سعرها قبل هن عاملين عليها offer، كان سعرها شيء 900 دولار، تقريبا 3400، شيء 900 دولار. فهلا 2800، قديش يعني؟ 2800 شيء 700، شيء 700 دولار تقريبا، 700 وشوي، 700 دولار وشوي. هي اسعار. بعدين انتم فيكم تدخلوا فيه، ادخلوا على الموقع، ابحثوا عنها، حطوا بس هون بيطلع لكم كثير خيارات. حتى إذا فانتم حطوا بيعطوك شاشة كمان فيكم تبحثوا عنها. اذا خذوا screen بس وابحثوا عنها. فانتم في، لانه في كثير اشياء، فهن بيعطوكم كل وحده شو سعرها عادي بدون ما بس انا فننوش حابة غير، حابة شكل يعني غير شيء، عرفتوا؟ فكرت ننوش هاي الشركة بدها انه عندها بدها هي اللي بدها، حتى ما بدها تنظفها ننوش، بدها هي بدها تنظف صراحة. حالها، وبدها هي توصل حالها على الكهرباء، هديك وهي تحط أكبر. حالها بدها 10 بواحد. يا عمي، عرفتوا؟ هديك اكبر اكبر، يعني هي هالقد. شو فرقت معك 2 سم من هون، 2 سم، 4 سم؟ حبيبي انت بدك هالقد 2 سم بتفرق بالهي. بدك اللي شفتيها امبارح، هي شو اسمها، هي ال brand اللي لا. شفناها امبارح؟ لا. لا كمان. كمان لا. حبيبتي شوفي، اعملي لك على استخارة. okay بعمل استخارة. واعملي، شوفي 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 حبيبتي، شو عفوا اعمل لها هذا الرجل هذا ما بيكون بيعرف الرومانسية. السيارة تركته ونزلت لأنه عم يحكي على التليفون. أنا شو يا مامي؟ أهلا أهلا وسهلا يا حبيبي يا حبيبي. شو يا بابا؟ بابا هلا بيجي بالسيارة بابا، بس خلونا نشلح من رجلي. كنتوا تسووا؟ شو كنا عم نساوي؟ كنا عم نلعب، كنا عم نرقص، هو كنا بشغل يا حياتي. ايه. موحدين نلعب. امي برا الشمس نار نار. خاصة اليوم. اليوم كثير شوب عن جد. احنا لعبنا طابة. ماما حبيبي اتركني please. انه هي لك امي انه حديقة. لا هون بس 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 انه حديقة، انت بتعرف اذا بتطلع لبرا بصير خدودك حمر. يا عمي سلامتك. شفتوا الواوا بايد سنوج؟ شوفوا الواوا، شوفوا الواوا. حاطين الدواء. حط لك دواء؟ ايه. هات تخبرينا شوف كيف كانت الحضانة اليوم؟ ايه اكلات سبن أسي. هم الأكلات. أول ما جيت قلت له أشرب بساطة بالحضانة، قام قال لي إيه كثير أكلت أكلات. أكلات. أمي سؤال، أنا بالبيت أسي وعصير زاد شوي فيه. يا رب يصبرك. المهم لخبركم إنه مريم وسنود خلصوا لهم أكلاتهم كلهم. أنا خلصت أكلي كله. يقبلني يقبلني الشاطرة أنا. أكلي كلهم كلهم. خلصت. طيب قوموا أنا خلوني أقوم أبلش أنا راسي عن جد عم يوجعني، بغض النظر إنه النوم هو نوم وانتم أيها الأبطال ما لكم حابين تحكوا لي عن المدرسة كيف كان اليوم؟ شو ولا ما أخذنا شيء. أنا راح أختصرها صح؟ ما أخذنا شيء اليوم، ما راح عليه، ما أخذنا شيء أصلا. اليوم طلعنا قرأنا عن لا امبارح، يمكن امبارح. أمي اليوم أنا أسألك عن اليوم. إيه، اليوم قرأت كتب وين؟ شو منور بجمتك حياتي؟ هل هي كان رايحة لابسة ولا لا؟ لا ايه ايه لابسة. أنا ما هاي شفت شيء. أنا ما شفت شيء، كنت عم باكل بس غير حممنا. ايه ورجعت لبستها؟ طلعنا. عم يحضروا توم وجيري. okay حكيت مع سو كرمال تعمل لي الفروج، طلعوا هيك وثلاث نظفوا منيح انه نتعلم موضوع التنظيف تبع الفروج. فيلا نتبل ويلا يلا نتبلهم ونحطهم بالفرن.